السلام عليكم ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم هو تتمة الفيديو السابق ديال كوموند الحلويات التقليدية. في اليوم الاول كنت درت فيه الطيبة الاولى ديال الفقاس، كذلك حضرت فيه الغريبة البهلة، واليوم ان شاء الله غادي نكملوا باقي التحضيرات. بالنسبة للناس اللي ما شاهدوش الفيديو الاول غادي نخلي لكم الرابط ديالو اسفل في صندوق الوصف. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتستافدوا معايا فيه، ويلا نبداو بسم الله. بسم الله. في اليوم الثاني فكنت كي فقت في الصباح اول شيء وجدته وهو الفقاس. كنت موجده بالليل، يعني البلاطو فيه جميع المكونات. درت العجنه ديالي ديال الفقاس، دخلته الفران بارد كيطيب. صافي بعد ما طاب لنا الفقاس درتو هكا في واحد البلاطو، غطيته ببلاستيكه واحد المنديل يكون فازك شي شويه، وغادي نخليه جانبا تيبرد، يعني حتى العشيه عاد ديك الساعه غادي نقطعو. كذلك بالنسبه للعجنه ديال الفقاس الاولى اللي درتها البارح، فراه كانت بردات، جمعتها هكايا في بلاستيكه ودخلتها للثلاجه، وهكا يعني ممكن تحتفظوا به حتى في المجمد، ما مقطع ما والو. سواء درتو كميه كثيره او جاكم يعني شي ظرف وما يمكنلكمش انكم تكملوا الطياب ديالو، كتجمعوا الفقاس ديالكم تدخلوه للمجمد، ومنين تبغيوه خرجوه خليوه يطلق وقطعوه وحمروه تيجي بحال اللي راكم عاد طيبتوه. صافي انا غادي نخلي الفقاس ديالي حتى العشيه، عاد ديك الساعه غادي نقطعو ونحمرو. على ما كان كيطيب لي الفقاس فحضرت العجينه ديال الكعبه، وكذلك شكلت حتى الكويرات ديال العقده ديال اللوز. بالنسبه للعجينه ديال الكعبه فكيف عارفين 250 غرام ديال الدقيق كانت كتخرج لينا كيلو ديال الكعبه، لذلك انا غادي نحتاج 2 كيلو ديال الكعبه. درت 500 غرام ديال الدقيق، معلقه كبيره ديال السكر كلاصي، 150 غرام ديال الزبده حيوانيه او زبده ديال العبار، بيضه كبيره، شويه د الملحه، وكنجمعوا العجينه ديالنا بما الزهر. صافي ما كنحتاجوا لا ندلكوها لا حتى شي حاجه، غير كتجمع. شكلتها هكايا حريبلات ودرتها في بلاستيكه وخليتها جانبا. كذلك العقده ديال اللوز ديالنا فانا كنت طحنته بالليل. طحنت كيلو ديال اللوز مع 500 غرام ديال سكر كلاصي، ممكن نطحنو بالسكر سنيده، المهم انا كندير سكر كلاصي كيعطيه واحد التعليكه رائعه بزاف. طحنت العقده ديالي اللوز مع السكر كلاصي، ضفت له شويه ديال المسكه الحره باش كنسموه، درت واحد 4 ديال القطيرات ديال الروح ديال الزهر، 2 ديال الصفر ديال البيض، او ممكن تعوضوا الصفر ديال البيض ب2 معالق كبار ديال الكليكوز. وكنبدا كنضيف الزبده مذوبه، طبعا الزبده تكون ذو نوعيه جيده، كنضيفها شويه بشويه. المهم انا هنايا راني استعملت اللوز البلدي كان عندي 100 دم. ضفت تقريبا واحد يعني ماشي بزاف، تقريبا تكون واحد 6 ديال المعالق كبار ديال الزبده. المهم كنضيفوها شويه بشويه باش ما كتدمليناش العقده ديالنا. صافي بعد ما كنحصل على عقده شكلتها هكايا على شكل كويرات من وزن 16 غرام ودرتهم في بلاستيكه. صافي ويعني غادي نخلي العقده كذلك مع العجينه كترتاح جانبا، نمشي نكمل الاشغال ديالي، يعني حتى المور الغدا عاد ديك الساعه غادي نبدا في التشكيل ديال الكعبه. بالنسبه للمقطع ديال التشكيل ديال الكعبه فكنعتذر تسوبريما او ما عرفتش واش ما كانش كيسجل التليفون ولا شي حاجه. المهم المقطع ديال التشكيل ديال الكعبه تمسح ليا. المهم الا بغيتوا الطريقه ديال التشكيل فراه غادي نخليها لكم في الفيديو ديال الكعبه اللي نزلت لكم على القناه، غنخلي لكم الرابط ديالو اسفل في صندوق الوصف. هنايا بغيت نتشارك معكم واحد لاستوس بالنسبه للمبتدئات او السيدات او الناس اللي ما كتجيهمش الكعبه هكايا دوره وحده وطول واحد. فانا خديت هاد القطاعه هادي، يعني راها عاليه شي شويه، هي اللي كناخذ من بها الدوره، يعني باش كتجي دوره وحده، وكذلك تناخذ بها حتى العلو، يعني داك العلو ديال القطاعه هو اللي كندير في العلو ديال الكعبه، يعني باش كتجينا مقاده دوره وحده ويعني وعلو واحد كتجي هي هذيك. كذلك بالنسبه للكعبه فرحنا مثلا كنشكل واحد 10 ديال الحبات، عاد ديك الساعه كنبداو كنقشوها من الفوق، ومنين كنقشو كنميلو. المهم الطريقه ديال التشكيل ديال الكعبه راه غادي تلقاوها في الفيديو اللي نزلت لكم على القناه، نخلي لكم الرابط ديالو اسفل في صندوق الوصف. صافي هنا تنكون كملت التشكيل ديال الكعبه. بالنسبه هنايا لهاد كيلو ديال اللوز عطاني
و9 الحبة. المهم في كل كيلو تقريبا تيكون فيه هكاك بين 45 حتى ل50 حبة. المهم انا عطاتني كمية اكثر من 100 حبة، لذلك طبعا رحنا كنوفيو في الميزان. صافي غادي نخلي الكعبه ديالي كتنشف ليله كامله حتى الغد ان شاء الله. عاد ديك الساعه غادي نطيبها. صافي بعد ما كملت التشكيل ديال الكعبه فكنت ساليت تقريبا خدات مني واحد ساعتين او 3 ديال الساعات بحكم ان يدي بوحدي، وخدمتها غير بشويه عليا. يعني انا دايره البروغرام في بالي كل حاجه ها الوقت اللي غادي نعطيها. فخدمت يعني ماشي مدروكه ولا مزروبه ولا عندي كوموند، عندي جوج كوموند في النهار ولا هذا. خدمت داكشي غير بشويه عليا، ما زربتش يعني ما زربتش في الخدمه فيها. صافي بعد ما كملت التشكيل ديال الكعبه طبعا فراني ارتحيت واحد الساعه او هذيك ساعه ونص هكاك اللي كان عندي شي شغل ولا شي حاجه قضيته. وغادي نبدا كنقطع في الفقاس ديالنا بعد ما برد، وغادي نحمروه. بالنسبه للفقاس نتوما كيف كتشوفوا فراه ما كيتفرتت ما كيتشقق ما حتى شي حاجه. الوصفه اللي عطيتكم سواء يعني في هاد يعني في الفيديو ديال الكوموند الفيديو السابق او اللي منزله لكم على القناه، فراه هو العجينه اللي كيخدموا بها المعلمات او الحلويات. فيها 8 ديال البيضات، 2 كيسان زيت، 2 كيسان ديال سنيده، كاس ديال الزنجلان، كاس ديال المزهر، النافع، اللوز. كدير من 150 حتى ل 200، المهم على حساب نتوما عينكم ميزانكم. خماره وحده والدقيق حسب الخليط. اللي اساسي كي قلت لكم النصائح بالنسبه للفقاس باش ما يتشققش هو ان السنيده كذوبوها مزيان مع البيض. الدقيق ما كتدخلوش كميه كثيره باش ما كيطرطقش وما كيجيش مدقس. الفران يكون بارد. منين ندخلوا الفقاس ديالنا الفران فراه تنخليو هكايا الباب ديال الفران كتبقى منفسه، او كنديروا واحد المعلقه او معلقه ديال الخشب باش كتبقى الباب محلوله شي شويه وما كيطرطقش. صافي وهكا راكم كتحصلوا على فقاس اللي تيكون ناجح و ما فيه لا كسور لا ضياع لا والو. كيف كتشوفوا يعني التقطيعه كامله حاولت انني نخليها ما نحبش الفيديو ولا شي حاجه باش تشوفوا. يعني تيجي نيشان الحبات ديال اللوز مقطعين مقادين. وعاد انا اللوز راني ما فزقتو ما رطبتو ما حتى شي حاجه، كيف ما هو هكاك يعني ناشف درتو. صافي غادي ندير الفقاس ديالي في الصينيه ديال الفرن وغادي ندخلو الفران. كنت مسخناه من قبل غير شي شويه مدفيه، ماشي بارد وماشي سخون عاوتاني بزاف. صافي غادي ندخلو، شعلت عليه غير من الفوق، العافيه تكون مهيله بحال الشمعه باش كيطيب لينا دوك الحبات ديال اللوز كيطيبوا لنا حتى من الداخل وما تيبقاوش خضر، وتيجينا الفقاس ديالنا مقرمش ولذيذ ورائع بزاف. يعني ماشي نعطيوه العافيه غير تنشوفوه تحمر من الفوق، ولكن من الداخل راه تيبقى خضر، واللوز حتى هو تيبقى خضر وما كيتجيش فيه ديك التقرميشه. غير يعني كدوز عليه يومين 3 ايام تيبرد. لذلك خاص ضروري العافيه تكون مهيله ونعطيوه الخاطر في الطياب ديالو. اللي طابت كنقلبوها للجهه الثانيه وكنخليوها حتى هي كتحمر. صافي في هاد الاثناء على ما كيطيب ليا الفقاس، يعني كنت راه عيني على الفقاس حاضيه اللي طابت كنقلبها، وفي نفس الوقت قلت ارى ندوز باش نحضر العجينه ديال الصابلي. بسم الله. بالنسبه للعجينه ديال الصابلي راه هي نيت فايته نزلتها لكم على القناه، وصراحه يعني لقات مشاهده عاليه، حيت في داك الفيديو ديال هاد العجينه هذه عطيت كل المعلومات اللي كنعرف. يعني دوك لي زاستوس صغيورين كاع ديال تحضير العجينه قلته لكم، والحمد لله يعني لقى مشاهده عاليه واستحسان يعني منكم، وعجبكم الفيديو. بزاف منكم اللي جربوا الصابلي وعجبتهم الوصفه. بالنسبه هنايا في واحد الاناء درت 250 غرام ديال الزبده، استعمل الزبده المارغرين هذيك ديال ليدا. درت 2 ديال الكيسان ديال سنيده، يعني في المجموع درت 300 غرام، ونسمت بشويه ديال الفاني. كنبدا كندمج مزيان ديك الزبده مع السكر حتى كنحصلوا على خليط تيكون كريمي. من بعد غادي نضيف كاس ديال الزيت، ممكن ديروا 2 كيسان الا بغيتو. يعني هاد العجينه هذه تعطيكم كميه كثيره، انا اكتفيت فقط بكاس واحد. غادي ندمج مزيان داك الزيت مع الزبده والسكر. من بعد غادي نضيف 2 ديال البيضات وغادي ندمجهم مع باقي المكونات. طبعا اي مكون كنضيفوه فراه حنايا كنخلطوه وندمجوه مزيان، عاد كنضيفو المكون الموالي.
من بعد ما اندمجت ليا مزيان البيض مع باقي المكونات، غادي نكه هاد العجينة هذه بالناطة، حيت في الوصفة اللي كنت نزلت لكم كنت درت الباط ابيسكوي، وبزاف منكم ما كانتش متوفرة عندهم، تيقولوا لي واش لاباط ابيسكوي هي الناطة، واش ندير هذه واش ندير هذه. لذلك في هذه العجينة هذه حاولت انني ندير غير الناطة هي اللي متوفرة، يعني يعني يقدر اي واحد يلقاها. درت النكهة ديال الناطا، ممكن ديروا النكهة ديال الليمون الحامض، البرتقال، الكراميل، أو ديروا غير الفاني فقط. ضفت واحد 100 غرام تقريبا ديال كوك، أو كتنسمو باللوز، أو كديروا النشا أو البودرة ديال لا كريم باتيسير أو البودرة ديال لا كريم برويلي. المهم كتخرجوا واحد الصابلي بنين صافي. واخر شيء غادي نبدا كنجمع العجينه ديالي بالدقيق، طبعا كنجمعوها بالخف بلا ما كتدلك بلا حتى شي حاجه. العجينه ديال الصابلي ما كنديرش فيها الخميره ديال الحلوى، بغيتو ديروها كديروا واحد رشيشه ديال الخميره ديال الحلوى او راس معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوى. المهم انا ما كنديرهاش. صافي كنجمع العجينه ديالي، بعد ما كنجمعوها كنحصلوا هكا على عجينه كتكون بهذا الشكل هذا رطبه، ما كتلصق ليناش بالاصابع ديالنا. صافي غادي نديرها في بلاستيك غذائي، وغادي ندخلها للثلاجه حتى الغد ان شاء الله، باش عاد ديك الساعه غادي نطلقها ونطيبها. صافي بعد ما ندير العجينه ديالي في الثلاجه، غادي نبقى يعني مستمره كنطيب الفقاس ديالي حتى نكمل الكميه كامله، وحتى الغد ان شاء الله عاد ديك الساعه غادي نكمل باقي التحضيرات. في الغد اول شيء بديت به وهو الكعبه، كانت نشفات ليا كيف كتشوفوا، يعني كتجي مقاده يعني ما فيها لا هكايا فقاعات ولا حتى شي حاجه. منين كنديروا وحده مع وحده كتجي مقاده نيشان. خليتها ليله كامله كتنشف. غادي ندهنها بيضه كامله، ممكن دهنوا بالبيض ديال البيض مع السكر، لكن يعني كنشوف انا هي يعني داك السكر كيعطيها التحميره، اذا ندير صفر ديال البيض غادي يعطيها التحميره. صافي كناخذ الكعبه ديالي وكندهن هكايا غير بصبعي من الاحسن، يعني حيت الا درنا البانسو فراه غادي يعني يهز لينا كميه كثيره ديال البيض وغادي يهبط لينا لتحت، ولا هبط لينا البيض لتحت في العجينه فكتحمر وكتعطي واحد اللون بحال الا شي شويه محروق. يعني من الافضل ندهنوا غير ديك الدهينه خفيفه بصبعنا، كتكون الخدمه احسن وكتكون سريعه. صافي بعد ما غادي ندهن الكعبه ديالي كامله، غادي ناخذ واحد هكايا شوكه طبعا اللي تنكونوا عقمناها، وكندير فيها واحد 3 ديال ثقوب من التحت و3 ديال الثقوب هكايا من التحت، وتيكونوا من الجهه الدخلانيه. صافي غادي نبقى مستمره كنتقب الكعبه ديالي وغادي ندخلها الفران اللي سخنته من قبل درجه تكون 160. المهم ما يكونش بارد باش اللوز ديالنا ما ينشف ليناش من الداخل، وفي نفس الوقت ما يكونش عاوتاني سخون باش ماشي دغيا كتحمر لينا العجينه وكتحرق والداخل اللوز ما كيتعقم ليناش بحكم اننا دايرين فيه صفر ديال البيض. المهم كنعطيوها الحراره تكون متوسطه وكنراقبوها طبعا. يعني نشعلت عليها من التحت ومن الفوق دقه واحده، كنبدا هكايا تنقلب وكنشوف هكا الحبات اللي طابوا كنحيدهم، وكنبقاو مراقبين طبعا الفران ديالنا. صافي بعد ما دخلت الكعبه ديالي كطيب، كنت خرجت في الاول العجينه من الثلاجه خليتها في حراره ديال المطبخ كتطلق لينا. من بعد طلقت العجينه ديال الصابلي بين جوج ديال ورق ديال الطبخ. بالنسبه هنايا للصابلي فالسيده كانت بغات هاد الصابلي هذا ما فيهش الشكلاط، بحكم ان هاد لا كوموند هذه خارج المغرب، فالطريق وهذا خافت ان الشكلاط يذوب ليها، لذلك يعني بغات الفينيسيون غير باللوز. و يعني خرجت ليها منه جوج ديال الشكيلات. درت هذاك الشكل التقليدي اللي عارفين يعني الداير، وكنت في الاول باغا ندير لها هذا الشكل ديال العوينه، لكن من بعد بدلت ودرت ليها داك الشكل بحال ديال الدمعه. صافي كنبدا كنطلق العجينه ديالي تكون رقيقه، كنديرها في الصينيه ديال الفرن وكندخل الصابلي ديالي كيطيب. النار تكون متوسطه باش يعني كيجي اللون موحد ومذهب وتيجي طايب وتيجينا مقرمش ولذيذ. صافي هنايا كيف كتشوفوا بعد ما طيبت الصابلي ديالي خليته جانبا كيبرد. فكي قلت لكم انا كنت اولا ندير هذا ديال شكل العوينه، ومن بعد
تبدل ليا الديكور، قلت ارا ندير هذا بحال الشكل ديال الدمعه. كيف كتشوفوا يعني الحبات ديال الصابلي جاو فيهم لون واحد مذهبين، تيجي وحده على اختها، ماشي وحده صغيره وحده كبيره، او يعني كتجمع لينا العجينه فمنين كندخلوها للفران. يعني غير تبعوا النصائح اللي عطيتكم، كذلك المقادير والمكونات اللي عطيتكم في هذه العجينه هذه، فرها كتجي ناجحه. بالنسبه هنايا غادي ندير الفينيسيون باللوز. غادي ندير جوج ديال النكهات في هذا الصابلي هذا، وحده غادي نديرها بالسيترون. درت الشكلاط الابيض ذوبته، ضفت معاه واحد شويه ديال الناباج، ودرت النكهه ديال الليمون الحامض، وخلطتهم حتى كنحصلوا على واحد الكلاصاج ديال الشكلاط بالليمون الحامض، تيجي رائع. وكذلك عندي هنايا هذه ديك يعني التعليكات التقليديه اللي كنعرفوا، درتها بالمربى ديال المشماش الخاص بالحلويات داك السائل، ضفت معاها شويه ديال السكر. المهم تقريبا درت واحد نص قرعه كبيره، ضفت معاها واحد 3 ديال المعالق كبار ديال السكر مع النكهه ديال الفرامبواز، ودرتهم في كاسرونه وخليتهم فوق النار حتى كيتعسل وكيتعلك لينا مزيان. خليته كيبرد، وعاد ديك الساعه نديروه في الصابلي ديالنا. المهم انا حاولت انني ندير لكم حبه حبه باش تشوفوا التزيين كيفاش درت له. بالنسبه لهداك اللي فيه التعليكه ديال الفرامبواز، دهنت الوجه ديال الصابلي بالخليط ديال الكليكوز والناباج، وطبعا كنغلبوا الكليكوز على الناباج. دوزته من بعد في اللوز مهرمش ومحمر، وكنلصقوه بديك التعليكات ديال المربى بنكهه الفرامبواز. اما بالنسبه للشكل الثاني، فدهنت غير داك الطرف الاخير، داك البوينتو ديال الصابلي، دهنته بالخليط ديال الناباج والكليكوز، دوزته في اللوز مهرمش، وكنلصقوه بداك الكلاصاج ديال الشكلاط ملسم بالليمون الحامض. المهم تيكونوا هادو هما الاشكال ديال الصابلي ديالنا. غادي نبقى يعني مستمره حتى نكمل الفينيسيون ديال الصابلي كامل، ونعبر لها الكيلو ديالها، وطبعا كنوفيو في الميزان. وهكا تنكون وصلنا النهايه ديال الفيديو ديالنا ديال اليوم. فكنحاولوا اننا منين نكونوا كنستفوا الحلوه ديالنا هكايا في الكراطن، تنعطيوهم واحد الاستفاء اللي كتجي زوينه، باش منين السيده او الكليان منين كتحل ديك البواط كتشوف هكايا ديك الشوفه الاولى راها يعني كتشد العين. دائما كيف تنقولوا راه العين كتاكل قبل البطن، لذلك نحاولوا اننا ندير واحد الاستفاء اللي كتجي مبهجه واخا غير في كرتونه. المهم نقادوها مزيان. بالنسبه للكراطن، درت بلاستيكه غذائي هو الاول باش يعني يمشي يطلق الزيت ولا شي حاجه، غلفتهم مزيان بالورق ديال الالومنيوم باش تبقى الحلوه محافظه على الطعم ديالها والقرمشه ديالها. يعني كيف قلت لكم هاد الحلوه هذه او هاد لا كوموند هذه فهي خارج المغرب، يعني ضروري واحد اليومين ديال الطريق فباش يلاه توصل عند السيده، يعني خصها تبقى محافظه على الطعم ديالها والقرمشه. بالنسبه للفقاس، في كل كرتونه عبرت كيلو ونص كيلو ونص، ما بغيتش ندير كلشي مدكس في بواطه وحده. الكعبه كذلك درت كيلو كيلو في كل بواطه باش كتجي هكايا باينه. والبهله حتى هي درت في كل بواطه درت فيها كيلو. منين كنت خدامه في هاد لا كوموند هذه، فجاتني واحد لا كوموند اللي فيها كيلو مخلط بين البهله وبين الفقاس، يعني داك الكيلو اللي بقى لي زايد ديال الفقاس ما ضاعش، جاب الله اللي خداه. عبرت لها منه نص كيلو، وكذلك حضرت نص كيلو ديال البهله. وبالنسبه للصابلي اللي تبقى ليا، عبرت للسيده هكايا كيلو ديال الصابلي ديالها مشكل، واللي بقى عبرته لديك السيده اللي بغات كيلو يعني مشكل بين الفقاس والبهله. المهم حتى حاجه ما ضاعت الحمد لله في هاد لا كوموند هادي، كان داكشي بزايد والحمد لله ربي ما خيبنيش. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم والروتين ديال لا كوموند ديال اليوم تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا معايا فيه. نتمنى ان شاء الله تشجعوني في هاد لي روتين هادو باش هكايا نبقى كل مره نتشاركوا معكم، خصوصا انهم يعني كيطلبوا شويه ديال في المونتاج، شويه ديال الوقت والشرح وشحال من حاجه. مهم كنتسنى التشجيع ديالكم باش نبقى دائما ننزل لكم لي روتين ديال لي كوموند. فما نقول لكم غير بصحه والراحه، والسلام عليكم.